يا الله إله إليك أبكر عطشات إليك نفسي يشتاق إليك جسدي في أرض مكفرة وموضع غير مسلوك ومكان بلا ماء هكذا ظهرت لك في الكدس لأرى قوتك ومكداك لأن رحمتك أفضل من الحياة شفتايا تسبحانك لذلك أباركك في حياتي وبإسمك أرفع يدي فتشبع نفسي كما من شحمين ودسمين بشفاه الابتهاج نبارك اسمك يا رب كنت أسكرك على فراشي وفي أوقات الأسحار كنت أردل لك لأنك سرت لي عونان وبزل جناحيك أبتهجو التحقت نفسي وراءك ويمينك عطادتني أما الذين طلبوا نفسي للهلاي فيدخلون إلى أسافر الأرض ويدفعون إلى يد السيف ويكونون أنصبط للسعادة أما الملك فيفرحوا بالله ويفتخروا كل من يحلف به لأن أفواه المتكلمين بالظلم تسد أهل أقل الرجل الذي لم يسلق في مشورة المنافقين وفي طريق الخطاط لم يقف وفي مجلس المستهزئين لم يجلس لكن في نموس الرب إرادته يلهجو نهارا وليلا فيكونك الشجرة المغروسة على مجار المياه التي تعطي صمرها في حينه وورقها لا ينتسر وكل ما يصنعه ينجح فيه ليسوا كذلك المنافقون ليسوا كذلك لكنهم كالهباء الذي تزريه الريح عن وجل أرض فلهذا لا يقوم المنافقون في الدينونة ولا الخطاط في مجمع صدكين لأن الرب يعرف طريق الأبرار أما طريق المنافقين فتوبى أهل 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 لماذا ارتقت الأمام وتفكرت الشعوب بالباطل قام ملوك الأرض وتأمر الرؤساء معا على الرب وعلى مسيحي قائلين لنقطع أغلى لهم ولنطرح عنا نيرهما الساكن في السماوات يضحكوا بهم والرب يستهزئوا بهم حين إذن يكلمهم بغضبه وبركزه يرجفهم أنا أقمته ملكا على سهيونا يونا جبلي كدسه لأكرز بأمر الرب الرب قال لي أنت ابني وأنا ليوم ولدته سلني فأعطيك الأمام مراسك وسلطانك إلى أقطار الأرض لطرعاهم لطرعاهم بقضيب من حديد ومثل آنية الفخار تصحقهم بل أنا أيها الملوك فهموا تأدبوا يا جميع كضاة الأرض أعبدوا الرب بخشيتين هللوا له برعدتين إلزموا الأدب لأن لا يغضبوا الرب فتضلوا عن طريق الحق عندما يتكد غضبه بسرعة طوبى لجميع المتكلين عليه أذلوا يا رب لماذا قصر الذين يحزنونني كسيرون قاموا علي كسيرون يقولون لنفسي ليس له خلاص بإله أنت يا رب أنت ونصري مجدي ورافعوا راسي بصوتي إلى الرب صرخت فاستجاب لي من جبلي كدسه أنا اتقعت وانمت ثم استيقظت لأن الرب ناصري فلا أخاف من ربوات الجموع المحتين بالقائمين علي كم يا رب خلصني يا إلهي لأنك ضربت كل من يعاديني باطلا أسنان الخطى صحك تهام للرب الخلاص وعلى شعبه بركته أهل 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 إذا دعوت استجبت لي يا إله بري في الشدة فرقت عني ترأف علي يا رب وإسمع صلاتي يا بني البشر حتى متى تسكنوا قلوبكم لماذا تحبون الباطل وتبتغون الكزيم أعلموا أن الرب قد جعل كدسه عجبا الرب يستجيبني إذ ما صرخت إليه اغضبوا ولا تخطئوا الذي تقلونه في قلوبكم إن دموا عليه في مضاجعكم اسبحوا زبيحة البر وتوكلوا على الرب كسيرون يكلون من يرين الخيران قد أضاء علينا نور وجمك يا رب أعطيت سرورا لقلبي أوفر من الذين قصرت حنتتهم وخمرهم وزيتهم فبالسلام أطجع أيضا وأنام لأنك أنت وحدك يا رب أسكنتني على الرجال أحضب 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 يا رب لكلماتي وأسمع صرعي إصغي إلى صوت البطيء يا ملكي وإلهي لأني إليك أصلي يا رب بالغدات تسمع صوتي بالغدات أقف أمامك وتراني لأنك إله لا تشاء الإسم ولا يساكنك من يصنع الشر ولا يثبت مخالف النموس أمام عينيك يا رب أبغط جميعا فاعل الإسم وتهلك كل الناطقين بالكذب رجل الدماء والغاش يرزله الرم أما أنا فبكسرتي رحمتك أدخل بيتك وأسجدك الدام هيك القدسك بمخافتك اهدني يا رب ببراك من أجل أعدائي سهل أمامي طريقاك لأن ليس في أفواهم صدق باطلون هو قلبهم حنجرتهم كبرون مفتوحون وبألسنتهم قد غشون فدنهم يا الله وليسقطوا من جميع مؤمراتهم وككسرت نفاقهم أستأصلهم لأنهم قد أغضبوك يا رب وليفرحوا جميع المتكرين عليك إلى الأبد يصرون وتحل فيهم ويفتخر بك كل الذين يحبون اسمك لأنك أنت يا رب بارك تصديك كما بترسل مصرتي كلا التنام أغضبوك يا رب لا تبكتني بغضبك ولا تؤدبني بصغطك ارحمني يا رب فإني ضعيف اشفني يا رب فإن عظامي قد اضطربا ونفسي قد انزعجات جدا وأنت يا رب فإلى متى عد ونجي نفسي وأحيني من أجل رحمتك لأنه ليس في الموت من يذكره ولا في الجحيم من يعترف لك تحبت في تنودي وعوم كل ليلة سريري ود بدموعي قبله فراشي تعقرات من الغضب عيناي شاخته من سائر أعدائي ابعدوا عني يا جميع فعلي يا الاسمي لأن الرب قد سمع صوت بكائي الرب سمع تضرعي الرب لصلاتي قبل فليخزى وليطرب جدا كميع أعدائي وليرتدوا إلى ورائهم بالخزية سريعا جدا أهل نوعي أيها الرب ربنا ما أعجب اسمك في الأرض كلها لأنه قد ارتفع عظم جلالك فوق السماوات من أفواه الأطفال والرضعان أن يأتى سبحان من أجل أعدائك لتسكتا عدوان ومنتقما لأني أرى الزموات أعمال يديك القمر والنجوم أنت أسستها من هو الإنسان حتى تذكره أو ابن الإنسان حتى تفتقده أنقصته قليلا عن الملائكة بالمجد والقرامة وقته وعلى أعمال يديك قمته كل شيء أغضعت تحت قدميه الغنم والبقر جميعا وأيضا بهايم الحقل وطيور السماء وأسماك البحر السالكة في البحار أيها الرب ربنا ما أعجب اسمك في الأرض كلها قلسني يا رب فإن البارة قد فنى وقد قلت الأمانة من بني البشر تكلموا كل واحد مع قريبه بالأباطنة شفاه غشة في قلوبهم وبقلوبهم تخاطبوا يستقصل الرب جميع شفاه الغشة واللسان الناطق بالعزائم الذين قالوا نعظم ألسنتنا شفاهنا معنا فمن هو رب علينا من أجل شقاء المسكين وتنهد البائسين الآن أقوم يقول الرب أصنع الخلاص عرانيتان كلام الرب كلام النقي فضط محمد مجربة في الأرض قد صفيات سبعات أضعاف وأنت يا رب تنجينا وتعفزنا من هذا الجين وإلى الظهر المنافقون حولنا يمشون بسل ارتفعك أكسرت أعمار بني البشاة أهللويا إلى متى يا رب تنساني إلى الانكضاء حتى متى تصرف وجوك عني إلى متى أردد هذه المشورات في نفسي وهذه الأوجاع في قلب النار كله إلى متى يرتفع عدوي علي انظر واستجب لي يا ربي وإلهي أنر عيني لألا أنا ما نوم الموتى لألا يقول عدوي إني قد قويت عليه الذين يحزنونني يتهللونها يا إنا أنا زللت أما أنا فعلى رحمتك توكلت يبتهج قلبي بخلاصك أسبح الرب المحسن إلي وأردده لإسم الرب العالي أهللويا يا رب من يسكن في مسكنك ومن يحلوه في جبلي قدسك أسارك بلعب في الطريق والفاعل البر المتكنم بالحق في قلبه الذي لا يغش بلسانه ولا يصنعه بقريبه سوءا ولا يقبله عارا على جرانه فعلى الشر مرزول أمامه ويمجد الذين يتقون الرب الذي يحلف لقريبه ولا يغضر به ولا يعطي فضته بالرب ولا يقبله الرشوة على الأبرياء الذي يصنع هذا لا يتزعزعه إلى الأباء أهللويا ألفزني يا رب فإني عليك توكلت قلت للرب أنت ربي ولا تحتاج إلى صلاحي أظهر عجائبه لكدسه الذين في أرضه وصنع فيهم كل مشيئاته كسرت أمراضهم الذين أسرعوا وراء آخر لا أجمع مجامع من الدمام ولا أذكر أسماءهم بشفتي الرب هو نصيب مراسي وكأسي أنت الذي ترد إلي مراسي حبال المساحة وقعت لي في أرض خصبة وإن مراسي لسابت لي أبارك الرب الذي أفهمني وأيضا إلى الليل تنزرني كل يتايا تقدمت فرأيت الرب أمامي في كل حين لأنه عن يميني لكي لا أتزعزع من أجل هذا فرح قلبي وتهلل لساني وأيضا جسدي يسكن على الرجاء لأنك لا تترك نفسي في الجحيم ولا تدع قدوسك يرى فسادا قد عرفتني سبل الحياة تملأني فرحا مع وجهك البهجة في يمينك إلى الإنكداء أهل السموات تحدث بمجد الله والفلك يخبر بعمل يديه يوم إلى يوم يبدي قولا وليل إلى ليل يظهر علمان لا قول ولا كلام لا تسمع أصواتهم في كل الأرض خرج منطقهم وإلى أقصص مسكونتي بلغت أقوالهم جعل في الشمس مظلته وهي مثل العريس الخارج من خدره يتهلله يتهلله مثل القبار الذي يسرع في طريقه من أقصى السماء خروجها ومنتهاها إلى أقصى السماء ولا شيء يختفي من حرارتها نموس الرب بلا عيب يرد النفوس شهادة الرب صادقة تعلم الأطفال فرائد الرب مستقيمة تفرح القلب وصية الرب مضيئة نير العينين عن بعد خشية الرب زكية دائمة إلى أبدي الأباد أحكام الرب أحكام حق وعادلة معان شهوة قلب مختارة أفضل من الزهبي والحبار الكثير السمن وأحلى من العسل والشان عبدك يحفظها وفي حفزها سواب عظيمون الهفوات من يشعر بها من الخطايا المستترة يا رب طهرني ومن الغرباء أحفظ عبدك حتى لا يتسلطوا علي فحينئذ أكون بالعيب وأطنق من خطية عزيمة وتكون جميع أكوال فمي وفكر قلبي مردية أمامك في كل حين يا رب أنت معيني ومخلصي أطنق من خطية عبدك لك يا رب رفعت نفسي يا إلهي عليك توكلت فلا تغزني إلى الأبان ولا تشمتوا بأعدائي لأن جميع الذين ينتظرونك لا يغزونك ليغزى الذين يصنعون الاسم باطلا اظهرني يا رب تركك وعلمني سبولك اهدني إلى عدلك وعلمني لأنك أنت هو الله مخلصي وإياك انتظرت النهار كله اذكر يا رب رأفاتك ومراحمك لأنها سابدة منذ الأزل خطايا شبابي وذهلات لا تذكر كرحمتك اذكرني أنت من أجل صلاحك يا رب الرب صالح ومستقيم لذلك يرشد الذين يخطؤون في الطريق يهدي الودعاء في الحكم يعلم الودعاء طرقه جميع طرق الرب رحمة وحق لحافظ عهده وشهداته من أجل اسمك يا رب اغفر لي خطيتي لأنها كثيرة من هو الإنسان الخائف الرام يرشده في الطريق التي ارتضها نفسه في الخيرات تسبن ونسله يا رسول الأرض الرب عزال خائفي واسم الرب لأطقيائه ولهم يعلن عهده عينايا تنظراني إلى الرب في كل حين لأنه يكتذب من الفخر رجلي انظر إلي وارحمني لأن ابن وحيد وفقير أنا أحزان قلبي قد كصرات أخرجني من شلائدي انظر إلى زلّي وتعبي واغفر لي جميع خطاياي انظر إلى أعدائي فإنهم فاتقصروا وأبغضوني ظلمان احفظ نفسي ونجني لا أغزى لأني عليك توكلت الذين لشرا فيهم والمستكمون لصقوبي لأني انتظرتك يا رب يا الله انكز اسرائيل من جميع شدائدي الرب نوري وخلاصي ممن أخاف الرب حسن حياتي ممن أجزع عندما يقترب الأشرار مني ليأكلوا لحمي مضايقيا وأعدائي عصروا وسقطوا إن يحاربني جيشون فلن يخاف قلبي وإن قام علي كتال ففي هذا أنا أطمئن واحدة سألت من الرب وإياها ألتمسوا أن أسكن في بيت الرب كل أيام حياتي لكي أنظر نعيم الرب وأطفرسه في هيكله المقدس لأنه أخفاني في خيمته في يوم شدتي سطرني بستري مظلته وعلى صخرة رفعني والآن هوزا قد رفع رأسي على أعدائي طفت وزبعت في مظلتي زبيحة التهليلي أسبح وأرتل للرام استمع يا رب صوتي الذي به دعوتك ارحمني واستجب لي فإنه لك قال قلبي طلبت وجهك ووجهك يا رب ألتمسوا لا تهجب وجهك عني ولا تنبسوا بغضبين عن عبدك كل معينا لا تغزني ولا ترفضني يا الله مخلصي فإن أبي وأمي قد تركاني وأمر رب فقبلني علمني يا رب طريقك واهدني في سبيل مستقيم من أجلي أعدائي لا تسلمني لا تسلمني إلى أيدي مضايكيا لأنه قد قام علي شهود زور وكذبوا علي ظلمان وأنا أؤمن أني أعين خيرات الرب في أرض الأحيان انتظر الرب تقوى وليتشدد قلبك وانتظر الرب اخبط يا الله إلهي إليك أبكر لأن نفسي عطشات إليك يشطاق إليك جسدي في أرض مكفرة وموضع غير مسلوك ومكان بلا ماء هكذا ظهرت لك في الكدس لأرى قوتك ومكداك لأن رحمتي أفضل من الحياة شفتي تسبحانك لذلك أباركك في حياتي وبإسمك أرفع يدي فتشبع نفسي كما من شحمين ودسمين بشفاه الابتهاء نبارك إسمك يا رب كنت أذكرك على فراشي وفي أوقات الأسحار كنت أردل لك لأنك سرت لي عونا وبزل جناحيك أبتهج إلتحقت نفسي وراءك ويمينك عضلتني أما الذين طلبوا نفسي للهلاك فيدخلون إلى أسافل الأرض ويدفعون إلى يد السيف ويكونون أنصبة للسعالب أما الملك فيفرحوا بالله ويفتخروا كل من يحلفوا به لأن أفواه المتكلمين بالظلم تسدون الليلويا يطرأف الله علينا ويباركنا وليزهر وكهو علينا ويرحمنا لتعرفوا في الأرض طريقا وفي جميع الأمم خلاصا فلتعترف لك الشعوب يا الله فلتعترف لك الشعوب كلها لتفراح الأمم وتبتأك لأنك تحكم في الشعوب بالاستقامة وتهدي الأمم في الأرض فلتعترف لك الشعوب يا الله فلتعترف لك الشعوب جميعا الأرض أعطت سمرتها فليباركنا الله إلى هنا ليباركنا الله فلتخشاه جميعا أبطار الأرض الليلويا اللهم التفت إلى معونتي يا رب أسرع وأعيني ليخزى وليخجل طالب نفسي وليرتدوا إلى خلف ويخجل الذين يبتغون لي الشر وليرجع بالخزي سريعا القائلون لي نعمان نعمان وليبتهج ويفرحوا بك جميع الذين يلتمسونك وليكون في كل حينين محب خلاصا فليتعزم الرام وأما أنا فمسكين وفقير اللهم أعني أنت معيني ومخلصي يا رب فلا تبطئ الليلويا سبحوا الرب أيها الفتيان سبحوا اسم الرب ليكون اسم الرب مباركا مباركا من الآن وإلى الأبان من مشارك الشمس إلى مغاربها باركوا اسم الرب الرب عال على كل الأمم فوق السماوات مجده من مثل الرب من مثل الرب إلى هنا الساكن في الأعالي الناظر إلى المتوضعين في السماء وعلى الأرض المقيم المسكين من الطرى الرافع البائسة من المزبلة لكي يجلسه مع رؤساء شعبه الذي يكعد العاكرة ساكنة في بيت أمي أولاد أمي أولاد فارحة أللويا يا رب اسمع صلاتي أنصيت إلى تلبطي بحقك استجيب لي بعدلك ولا تدخل في المحاكمة مع عبدك فإنه لن يتزكى قدامك كل حيون لأن العدو قد تعضى نفسي وأزل في الأرض حياتي أجلسني في الظلمات مثل الموتى منزى الظهري اتغرى في روحي اضطربات في قلبي تذكرت الأيام الأولى ولهكت في كل أعمالي وفي صنائع يديك كنت أتأمل بسطت إليك يديا صارت نفسي لك مثل أرض بلا ماء استجب لي يا رب عاجلا فقط فنيت روحي لا تحجب وجهك عني فأشابه الهابطين في الجبة فلا سمع في الغدوات رحمتي فإني عليك توكلت عرفني يا رب الطريقة التي أسلك فيها لأني إليك رفعت نفسي أنجزني من أعدائي يا رب فإني لجأت إليك علمني أن أصنع مشيئتك لأنك أنت هو إلهي روحك القدوس فليهدني إلى الاستقامة من أجل اسماك يا رب تحييني بحقك وتخرج من الشدة نفسي وبرحمتك تستقصد أعدائي وتملك جميع مضايك نفسي لأني أنا هو عبدك أنا أنا أليلويا ترجمة نانسي قنع ترجمة نانسي قنع وليك لأني أنت إليك شكرا عندما تعمل لتتعرف فإن داخلنا اللعبة ترجمة نانسي قنع